بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. الله ما شاء الله. الله الله محمود، اللهم زيدك. وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. الله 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 يفتح عليك.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم. ما شاء الله، جميل جميل، أحسنتم وزينتم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به. تكبير تكبير. طيبين ما شاء الله، زادكم الله علما وفنا وعملا. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. طراوة، حلاوة، رايح ما شاء الله. وإياي فاتقون. الله الله. اذكر الله. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. الله الله. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. الله الله الله. طيبين. وفقنا الله. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. الله الله. شرح الله صدرك، اللهم زيدك. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. يا سلام يا سلام، سلمنا يا رب. وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة. نعم، وفقنا الله، وفقنا يا رب. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الله الله. اللهم اجعلنا من الخاشعين. الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه
اللهم اجعلنا منهم، من هؤلاء الذين مدحت يا الله سبحانك يا رب. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الله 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 أكبر، سبحانك يا رب. الله الله. الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم.